السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات، كيف دايرين؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير. اليوم غادي نشارككم معايا كسكسو ديالي. غادي عندنا هنايا واحد شوية ديال اللحم، عندنا معلقه، بهاد المعلقة هادي جوج معالق ديال السكينجبير، هانتوما جوج معالق ديال السكينجبير كيف كتشوفوا، وعندنا واحد المعلقة صغيرة بهاد العبار ديال البزار. دائما البزار، سواء غنديروا مرقه او لا هكا كسكسو، كنديروا البزار دائما يكون قليل. عندنا جوج معلقات ديال الخرقوم البلدي، هانتوما كي كتشوفوا بالمعلقه الصغيرة جوج معلقات. عندنا واحد المعلقة صغيرة ديال القزبر حبوب، ها هو كيف كتشوفوا. ودائما بالنسبة للملح، دائما نديروا الملح بالزايد، ماشي نبقى كل خطره نملح كل خطره نملح، راه كتبسل المرقه ديال الكسكسو. هانتوما غادي نديروا ان شاء الله الزيت، انا غنجيب الزيت وانتوما معايا. واللي بغات دير الزيت البلدية دير الزيت البلدية. هانتوما كيف كتشوفوا، وغادي ندير واحد ال panaché بين البصله واحد شوية ديال القرعة. هانتوما كي كتشوفوا، تقريبا واحد نص كيلو، بلا ما ندير واحد، لا بغيتي ديري الراس ديال الا ما كانش عندك مطيشه ديري واحد الراس ديال، الا ما كانش عندك كثيرة، اما مطيشه ضرورية في كسكسو، واحد الراس ديال المعلقة ديال مطيشه الحك. انا ما غنديروش، غندير نص كيلو ديال مطيشه. هانتوما معايا، هانتوما شوفوا انا دابا غادي نطحن واحد شوية د مطيشه. هانتوما البنات درت المرقه اللي نصبت معكم ديال الكسكسو، هانتوما كي كتشوفوها هي. درت اللحم ودرت فوق منه الخرقوم البلدي، درت سكينجبير، درت القزبر حبوب، شوية ديال البزار، ودرت معكم ال panaché اللي فيه مطيشه وفيه شوية ديال القرعة، غير شوية، غير morceau صغير، ودرت البصله. ودابا نسيت السمن، ها هو اللي كيف كتشوفوا واحد شوية ديال السمن. ايوا بعد ما غلات البرمة، ها هي كي كتشوفوها هي غلات. دابا غادي نمشي نزيد خيز، انا عندي هنا غير خيزو والقرعه، غنزيد خيزو واحد شوية ديال الربيع مربط. وهنا معاكم البنات بعد ما غلات ليا البرمة زدت خيزو وغنزيد واحد ربيطه ديال الربيع. هانتوما معايا ربيطه ديال الربيع، ها هي. هانتوما ها هي. غادي ندير ليها واحد الخيط وغادي نرميها هنا في البرمة. وهنا معاكم الكسكاس، هانتوما كتشوفوا كيفاش درت. هانتوما دايرة البرمة، ها الكسكاس اللي كتشوفوا، ها الغلاقه ديالو، ولكن انا دايرة السربيته، هانتوما كي كتشوفوا. وهنا بقات عندي القرعة بوحديتها. هانتوما البنات ها الكسكسو اللي درت معاكم، هانتوما شوفوا ها هو بقى ما درت ليه لا زيت لا حتى حاجة. هانتوما كي كتشوفوا انا كنحل فيه، هانتوما ما معجن ما حتى حاجة. هانتوما كي كتشوفوا ها هو، ها هو، هانتوما ها هو. انا غادي ندهنو، غادي نحلو وندهنو بالزيت ورجع عندكم. شوفوا الكسكسو كيفاش داير، هانتوما ها هو ما معجن ما حتى حاجة. انا غادي ندير ليه الزيت، ها هو كي كتشوفوا، ها الزيت ها هو حدايا، غندير ليه شوية ديال الزيت وغادي نحلو حتى نحلو كامل وغادي نرجع الكسكسو. شوفوا كيفاش داير، هانتوما شوفوا كيفاش محلول، ها هو. دابا انا غادي نزيدو واحد الكاس واحد اخر ديال الماء صافي، ونرجعو يفور. هذه هي الفوره الاخرى. هانتوما شوفوا كسكسو كيفاش داير. ولاصوص اللي خليت هذاك ديال المطيشه وديال هذا في التالي في الفوره الاخرى كنخويه، ها هو كي كتشوفوا. ها هو، وغنرد الكسكاس. غنرد الكسكاس لبلاصتو، الفوره الاخرى. هانتوما انا غادي نرد الكسكاس دابا يفور الفوره الاخرى بعد ما درت داك المطيشه اللي بقات ليا اللي مطحونه. ها هي، هانتوما ها هو دابا انا رديتو الفوره الاخرى ان شاء الله وانا معاكم البنات. هانتوما ها الكسكسو اللي درت معاكم ها هو، شوفوا كيفاش جا. ودرت واحد شوية الكرم ما شفتونيش درتو، وهاد الفلفله حارة، وبالصحه والراحة.